وخلينا نسمع لشاعر مهم من شعراء الموصل الحدباء الغالية على قلوبنا وين ما كانوا، وأتمنى لهم يا ربي الاستقرار والأمن وتعود موصلنا الجميلة والحدباء الحبيبة مثل ما كانت قبل وأجمل، وأي شيء ما يمسها. المتألق عمر القرغولي، مساك الله بالخير والعافية. مساء الأنوار والعافية عليك شهودة الغالية وعلى متابعيك ومتابعين هاي القناة الغراء. وأني يعني بصراحة فرحان لأنه هذا الموضوع موضوع مقدس، الأم هي وطن، الأم هي وجدان، الأم هي حبيبة، الأم هي غزل. أشكركم وأسأل الله يا ربي أنه نكون احنا يعني لبينا شيء من هاي الإنسان العظيمة، لبينا شيء من تعبها ومن ثنائها ومن صبرها علينا ومن صبرها على العراق وعلى أولادها. أشكركم جدا على اختياركم لهذا الموضوع. الله يسلمك يا أبو مصطفى، حقيقة أنت مميز بكلماتك وكل اختياراتك للمواضيع. الأم واجب مقدس علينا احنا كشعراء أن نكتب لها وأيضا نداريها ونحطها بقلب قصائدنا بالذروة نخليها. عمر، عندك قصيدة مهمة وحلوة وواصلة كثير للناس عن الأم العراقية، ونسمع شنو قلت عنها. أنا راح أقول لك آخر ما كتبت عن الأم. أنا عندي 5 قصائد سابقة، واحدة منهن قايلها برمجس المميز شهد الشعر السابق، بس راح أهدي هاي القصيدة إلى كل أم عراقية وآخرهم أمي. يعني طيب. ما مو الأولى تكون آخر واحدة، كل الأمهات العراقيات هي أمهاتنا، ويا رب يحفظهم ويصبرهم. شفت واحد أمه وحدة، وشفت واحد أمه، وشفت واحد أمه إما أن تكون من الصحبة وتكون من الأئمة. الله. وشفت واحد أمه ماتت بقى ضارب ما تحمل، وفترة ما طول وراها وما تحمل. وشفت واحد كان أستاذ أبوه وأمه 6، وشفت واحد أمه 7، حيل 7 من السبت للجمعة 9. الله الله. شفت واحد كان استاذ ابوه وامه 6، وشفت واحد امه 7، حيل 7 من السبت للجمعة 9. وشفت روحي ورد اقول الروح حكمه، امي اذا موجودة نعمه واذا ما موجودة نعمه. الله الله. صوت المراة عورة يقول الاسلام، ونم الكلمة شيله تحط عليها. تلبس امي من تطلع ربطتين، واحدة راسها وواحدة لحكيها. الله. وعلى رؤوس الاصابع تمشي على القاع، تحسب نملة تنداس بمشيها. نبيها امي بشكل خلاني محتار، يمكن الوحي ينزل عليها. لو الله يصير يدز نبيات كان صارت وحي من قد ما نبيها. الله الله. لو الله يصير يدز نبيات كان صارت وحي قد ما نبيها. عندهم ثقة بالله عمياء، كل ما تدعي الدعوة تجيها. اذا رفعت ايديها لله في يوم وش عبالك ينزل مفرغ ايديها. الله. ومن التفاحة أم تخاف تذنب، لأن الله قال الحوة دعيها. تراها كل من قرايب ما التفاح وجميع الفاكهة ما تشتهيها. من تراب الله خالق أمهات الكون، وحط فوقها حنان بنسبة شوية، بس أم لحلها وبيها ما مخلوط، ماكو تراب بيها وكلها حنية. على أم اللطوفة ما يظل ذنوب، ما يظل أنا أشعر كل ذنب. أحس حج وحاج بيت الله ما يحتاج أروح للسعودية. الله الله الله. أحس بروحي حج وحاج بيت الله ما يحتاج أروح للسعودية. على الكعبة أنت رحتي وأنت كعبة شلون؟ ما جاوزتهم، فهميني يمه شبيك؟ الكعبة اللي يروح ينحزنوب علي من رايح، أنت منين ما بيك. بعدك قمت أحس البيت أسود ليل، يمه شلون قلبك على البعد يبطيك؟ للكعبة انت رحتي وعدتي بيتك ليش؟ ما احتاجك الله، احنا محتاجين. عيد الأم بعد كم يوم، عيد من بعد عناك، أنا تمنيت يا يمه من النوم أفز والقى. عيد الأم بعد كم يوم، عيد من بعد عناك، أنا تمنيت يا يمه من النوم أفز والقاك. منو بعدك يسامرني قبل السامراني وياك. عيد الأم بعد كم يوم، الأم شمس ونجوم، ماي وهو وزاد، لو ذني راح نعود وكم دنيا تراد. يا يما إليك مشتاق والفرقة كثر صعبة، ابكي مفارق احضانك ما ادري ابكي.